السلام عليكم ورحمة الله. إذا أعزائي التلاميذ نبدأ مع أول درس في الرياضيات للمستوى الأولى إعدادي. إذا les opérations sur les nombres entiers et décimaux، يعني العمليات على الأعداد الصحيحة والعشرية. إذا في هذا الدرس إن شاء الله خصنا القواعد اللي غادي نعرفو تيكونوا عندنا بحال هاد العمليات les opérations، العمليات على الأعداد الصحيحة الطبيعية ولا الأعداد العشرية. إذا أول حاجة نعرف الترتيب ديال العمليات. إذا الترتيب ديال العمليات القاعدة لا رègle تقول دائما نبدأ بين قوسين، نحسب ما بداخل القوسين هو الأول، من بعد تأتي عملية القسمة والضرب، ثم بعد ذلك عملية الجمع والطرح. دونك لي زونتر بارونتيز، من بعد كتجي لا ديفيزيون والملتيبليكاسيون، ومن بعد كيجي لاديسيون لا سوستراكسيون. هنا شكون اللي كنسبق واش لا ديفيزيون ولا الملتيبليكاسيون؟ على الحساب اللي جات الأولى. وهنا في لاديسيون وفي سوستراكسيون حتى هي اللي جات الاولى. اذا باش نفهموا اكثر، مثلا عندنا هذه العمليه هذه، حنا شنو قلنا اونتر بارونتيز هو الاول، هنا ما كاينش الاقواس. اذا غنشوف لا ديفيزيون والملتيبليكاسيون، القسمه والضرب. اذا غنجي نشوف هنايا غنلقى كاين هنايا الضرب، اذا هو اللي خصو يتحسب الاول. اذا 6 بلس نحسب هنايا 2 فوا 4 8 موان 10. اذا هنايا سبقت الضرب على حسب القاعده. من بعد دابا بقى عندي البلوس والموان هما اللي كيجيو الاخرين، شكون اللي كيسبق فيهم؟ اللي جا الاول. دونك البلوس هو الاول، غندير 6 بلس 8، 6 زائد 8 14 موان 10. ومن بعد في الاخر اونفان 14 موان 10 هي 4. هنا طبقت القاعده. نشوف مثال اخر بسرعه. اذا هنايا قلنا القاعده تقول الاقواس هما الاولين، لي اونتر بارونتيز. اذا غنحسب بين قوسين هو الاول. دونك الطريقه باش نتبع المراحل لي زيتاب. دونك هنايا غنخلي 4 فوا نسبق ما بداخل القوسين. دونك 2 بلس 3 هي 5 لا ديفيزيون اي موان 2. من بعد بقى عندي دابا الملتيبليكاسيون لا ديفيزيون ولا سوستراكسيون، يعني الطرح. القاعده اش كتقول لي سبق القسمه والضرب، لا ديفيزيون اي لا ملتيبليكاسيون. هنايا شكون عندي الملتيبليكاسيون عندي لا ديفيزيون، شكون اللي جا الاول؟ multiplication. Donc, on dit 4 fois 5, 20, divisé par 5, moins 2. من بعد عندي la division عندي soustraction، عندي القسمة والطرح. القسمة والطرح، القسمة كتسبق. إذا 20 divisé par 5، 4 moins 2. وأخيرا 4 ناقص 2، 4 moins 2، 2. دونك هنا طبقت القاعدة. إذا الأمر سهل جدا، فين ما تجي عندي شي عملية كنحسب ما بداخل القوسين أولا، من بعد كندير لا ديفيزيون ملتيبليكاسيون، من بعد كندير لاديسيون و سوستراكسيون. القاعدة الثانية اللي خصني نعرف شنو هي ديفلوبمون، يعني التوزيع. إذا القاعدة تقول مثلا لدي ك واحد العدد فوا أ بلس بي. دونك كنوزع ديفلوبمون، كندير ك في أ، ك فوا أ بلس ك فوا بي، ك فوا بي. دونك هنا لاحظوا ما بين حرف وحرف يمكن ندير الضرب بحال هنا، ويمكن ما نديروش، راه بحال بحال. كنقول ما بين حرف وحرف، أو ما بين عدد وحرف. بحال مثلا 2 فوا أ نقدر نكتبها هي 2 أ، راه بحال بحال نفس الشيء ما بينها. أما بين عدد وعدد لا، ما يمكنش. ما يمكنش هنايا ندير بحال هكايا، هنا تخالف، ما يمكنش، لأن غتقرا هنايا 3 و3 باش هي 3 ضرب 3. جيد. ثم القاعدة الثالثة، إذن هذا قلنا ديفلوبمون التوزيع، كنوزع. إذا نعطو مثال باش نفهمو أكثر. مثلا 3 ضرب أ زائد 4. إذا التوزيع كندير 3 ضرب أ و 3 بلس هنايا زائد و 3 ضرب 4، ثم أحسب. إذا هنا 3 ضرب أ قلنا ما بين عدد وحرف يمكن نحيد الضرب ماشي مشكل. هنا 3 ضرب 4 12. ثم القاعدة الثالثة، إذا عرفنا القاعدة الأولى، القاعدة الثانية ديال التوزيع، القاعدة الثالثة هي ديال التعميل، فاكتوريزاسيون. إذا مثلا 5 ضرب أ زائد مثلا 5 ضرب ب. إذا لاحظنا العدد يتكرر نفسه 5 و5،
إذا يمكن لي نحتفظ به وأضربه في مجموع العددين A بلس B. إذا هذه كتسمى التعميل، نفس العدد. إذا غنشوفوا أمثلة في التمارين وغادي نفهموا أكثر. إذا 3 القواعد اللي عندنا هما هادو في هذا الدرس كامل. إذا نقوم بتصحيح التمرين الأول. إذا calculer les nombres A, B et C suivants. Donc عندي A 36 plus 24 moins 52 plus 3. إذا هنا نتبع المراحل. إذا هنا كما قلنا قبيله في القاعدة عندي بليس عندي موان عندي بليس غيسبق الأول بليس. دونك غندير 36 زائد 24 36 بليس 24. دونك 6 هنا واحد المجموع هو 60 موان. إذا لاحظوا الآخرين كنحتفظوا بهم كنكتبوهم فقط باش نمشيو مرحلة بمرحلة. دابا عندي ناقص وعندي زائد غيسبق ناقص. دونك 60 موان 52 هي 8 و بلس 3. إذا اللي حسبتو كنحسبو والآخرين كنقولهم. 8 بلس 3 هي 11. ندوزو للثانية بي. دونك 3,5 موان 2,5 بلس 14,3 موان 5. دونك هادي هنايا ناقص زائد ناقص، كل غيسبق اللي جا الأول ناقص غيسبق هاد الزائد هذا، حيت هو جا في الترتيب هو الأول. إذا هنايا إلا درنا عملية الطرح 3.5 نقصو منها 2.5 تعطينا 1. ونقل ما تبقى كنقلو. هنا عندي بليس وعندي الموان، شكون غيسبق؟ البليس هو اللي جا الأول، ديما الأول هو الأول. دونك هنا 1 زائد 14 15.3 موان 5. هنا بقات هاد العملية الأخيرة. إلا درت العملية دونك 15 نقص منها 5 هي 10.3. من طبيعة الحال إلا درتي العملية غتخرج لك 10.3. ثم سي. دونك 4,8 بلس 6 موان 7,6 موان 1,2. نفس الطريقة القاعدة دائما. دونك عندي زائد زائد ناقص، شكون غيسبق؟ اللي جا الأول زائد. دونك غنجمع هذا مع هذا غتعطيني 10,8 بلس 7,6 موان 1,2. عندي بلس عندي موان غيسبق البليس هو اللي جا الأول. دونك هنا إلا جمعنا 8 زائد 6 14 7 8 و 1 موان هادي اللي بقات 1,2. دابا ندير العملية. دونك 4 موان 2 هي 2 8 موان 1 هي 7 و 1. دونك طريقة سهلة جدا. إذا هذا التمرين الأول. التمرين رقم 2 l'exercice 2. دونك calculer les expressions suivantes. دونك نفس الطريقة ولا ميم ميثود. دونك عندي A 36 moins 6 plus 10 moins 12. دونك شكون غيسبق الأول؟ اونتر بارونتيز قلنا القاعدة كنسابقو بين قوسين. إذا لاحظوا هذا غادي نخليه، هنا غادي نحسب 6 بلس 10 هي 16 موان 12. هنا عندي موان موان نسبق الموان هو الأول لأنه هو اللي جا في الترتيب الأول. دونك 36 ناقص 8 16 20 وهنا موان 12 و 20 موان 12 هي 8. بي. دونك عندي 43 moins 6 entre parenthèses moins 5 plus 23. دونك هنا كما قلنا دائما القاعدة لا ريغل اش تقول؟ entre parenthèses هو الأول. دونك 43 نقص منها 6 هي 37 موان، وهنايا entre parenthèses نقدر نحسبو هنا ونقدر نخلي حتى السطر الثاني لأن entre parenthèses هو الأول. دونك 5 plus 23 هي 28. وهنا بقات عملية وحدايا. إلا درت العملية غتعطيني 9. C. Donc 19 plus, entre parenthèses, 12 moins 8 plus 6. Donc ديما entre parenthèses هو الأول. دونك هذه غادي نخليها نحسب ما بداخل القوسين. دونك 12 ناقص 8 4 بلس 6. هنا بليس و بليس بليس هذا هو الأول. دونك من غير هي نقدر نحسبها في خطرة، ولكن نتوما كبداية غيطلبوا منكم ديروا إيطاب بار إيطاب، مرحلة بمرحلة. دونك 19 زائد 4 19 بلس 4 هي 23 بلس 6 هي تعطيني 29. دونك ندوزو للتروزيام إكزرسيس. Donc, effectuer le calcul suivant en respectant les propriétés des opérations. يعني نحسب ولكن نحترم الأسبقية ديال العمليات. ترتيب العمليات هو الدرس ديالنا اليوم. Donc A
دونك يمكن لكم تنجدوا العمليات وتصححوا من خلال الفيديو. دونك 15 ديفيزي بار 5 موان 4 بلس 12. دونك شكون اللي غيسبق هنايا؟ عندي لا ديفيزيون، عندي سوستراكسيون، عندي لاديسيون. دونك قلنا القاعده كتقول لي ديفيزيون هي لا ديفيزيون هي الاولى. دونك 15 ديفيزي بار 5 هي 3 وهادو نقولهم. دونك هنا عندي الناقص وعندي الزائد. ناقص هو الاول، دونك 3 ناقص 4. نتوما باقي ما قريتوش نورمالمون هاد العمليه، نوع من العمليات. اذا في الحقيقه هنا كاين مشكل في التمرين هذا. اذا هنايا هاد العمليه ربما ما غاديش يعطيها لكم الاستاذ لان باقي ما قريتوش 3 ناقص 4 كام. هي نورمالمون تعطينا ناقص 1. من بعد نعرفوا كيفاش كنحسبوهم. هنا ناقص 1 زائد 12 تعطينا زائد بلس 11. او يمكن لكم هنايا نتوما ديروا ترتيب. اذا في عوض هذه تقدروا ديروا هذه زائد 12 وزائد 3، يعني 12 زائد 3 هي 15 موان 4. 15 ناقص 4 هي 11. تعطيني نفس الجواب، غير هذه هي لا ميثود ديال هاد الدرس، ولكن نتوما باقي ما قريتوش عدد صغير نقصو من عدد كبير. المهم نفس النتيجة هي 11. ندوزو لبي. دونك 43 موان 6 موان 5 بلس 23. دونك نفس بلوتو ماشي هاديك، لا ماشي هادي درناها في ليكزارسيس 2، حنا في 3. دونك بي هادي 19 بلس 12 فوا 3 موان 24. دونك العادة هنا عندي بلوس، عندي فوا، عندي موان. دونك شكون اللي كيسبق؟ قلنا في قاعدة كتقول لي سبق الضرب والقسمة. هنا كاين الضرب خصو يسبق، إذا 19 بلوس نحسب هادي. دونك 12 فوا 3 هي 36 موان 24. عندي بلوس و موان كيسبق اللي جا الأول، دونك هذا هو الأول. دونك 9 زائد 6 15 3 4 5 موان 24. ونحسب هنايا 5 ناقص 4 1، 5 ناقص 2 3. ثم C. Donc 38 moins 5 fois 1,4 moins 1. دونك شكون اللي غيسبق هنايا؟ بطبيعة الحال كلكم غتعرفوا دابا بأن الضرب كيسبق. دونك 38 موان ونحسب هادي. دونك 5 ضرب 4 20، 5 ضرب 1 5 زائد الاحتفاظ 7. إذا 7.0 هي 7 ناقص 1 هذا. هنا عندي ناقص عندي ناقص، هذا يسبق الأول. دونك 38 موان 7 تعطيني 31 موان 1. وأخيرا 31 موان 1 هي 30. يعني ترتيب العمليات فقط. ثم ندوزو للتمرين رقم l'exercice 4. Donc effectuez les calculs suivants en détaillant toutes les étapes. يعني نفس السؤال. Donc A 2,1 fois 12 moins 4 plus 3 crochet. دونك هنا دائما بين قوسين قلنا هو الأول، إذا هادو غنحتفظو بهم كلشي. ونحسب هنايا اونتر بارونتيز. دونك 4 بلس 3 هي 7، ونخلي كروشي. الكروشي راه بحالو بحال البارونتيز، بحال القوس. دونك نسبق دائما اونتر بارونتيز ولا اونتر لي كروشي. دونك 2,1 فوا ونحسب هادي. دونك 12 موان 7 هي 5. بقى لي هنا الضرب، العملية عملية واحدة غنحسب. دونك 5 ضرب 1 5، 5 ضرب 2 10، وعندي رقم واحد وراء الفاصلة. بي donc crochet 28 moins parenthèse 6 plus 4 parenthèse crochet et 6. دونك هنا غيسبق ما بين القوسين هو الأول، إذا الشيء الآخر كله نحتفظ به كما هو. نحسب هنا 6 زائد 4 10 الكروشي وموا ديفيزي باغ 6. عندي هنايا الكروشي لي كروشي، وعندي لا ديفيزيون يسبق ما داخل قلنا القوسين ولا داخل هاد المعقوفتين لي كروشي. دونك 28 moins 10 هي 18 ديفيزي باغ 6. 18 divisé par 6, il y a 3. C, donc 56,3 moins 3 fois 2,5 plus 7 fois 4. دونك هنايا عندي طرح، عندي الضرب، عندي الجمع، عندي الضرب. شكون اللي غيسبق؟ يسبق الضرب، هذا الضرب وهذا الضرب هما الاولين. دونك هادو غنحتفظ بهم. موان نحسب. دونك 3 ضرب 5 15، 3 ضرب 2 6، والاحتفاظ 7، ورقم وراء
الفاصلة بلوس نقدر نحسب هذه حتى هي 28 لأن الضرب والضرب كيسابقو. هنايا عندي موان وعندي بلوس غيسبق لي جا الأول دونك الموان غندير هادي ناقص هادي دونك هادي إلا درت العملية 7.5 دونك 13 ناقص 5 8 16 ناقص 8 8 و 5 ناقص 1 4 دونك 48,8 بلوس 28. دابا إلا جمعت هادو دونك هنا بحال فيرغول زيرو دونك 8 بلوس 0 هي 8 8 بلوس 8 16 و 4 بلوس 2 بلوس 1 هي 7. ندوزو l'exercice 5 دونك لا ميم كيسيون effectuer les calculs en détaillant toutes les étapes نفس الطريقة عاوتاني. دونك عندي 38 A est égal à moins 7 fois 5 moins 18 divisé par 9. دونك هنا شكون اللي غيسبق؟ بطبيعة الحال كلكم غتعرفو بأن شوف عندي هنا ناقص ضرب ناقص قسمة دونك غير الضرب والقسمة هما اللي كيسابقو الأولين ولكن شكون اللي كيسبق اللي جا الأول دونك هذا هو الأول. دونك 7 ضرب 5 35 ناقص يمكن لي نحسب هذه هنا ولا نخليها حتى السطر الثاني بحال بحال دونك 18 مقسومة على 9 هي 2 دونك 38 عندي موان موان سبق اللي جا الأول موان دونك 38 موان 35 هي 3 موان 2 و 3 موان 2 هي 1 B دونك عندي 74 moins parenthèse 9 moins 7 parenthèse plus parenthèse 8 moins 3,5 fois 2 parenthèse. إذا هذه هي l'opération. دونك شكون هنايا غيسبق ما بداخل القوسين. إذا هذا نكتبو نحسب هنايا 9 ناقص 7 2 بلس هنايا عندي نسبق ما بين القوسين ولكن عندي ناقص وعندي الضرب. إذا شكون اللي غيسبق؟ قلنا الضرب اللي كيسبق على ناقص دونك 8 ناقص ونحسب الضرب هذا اللي ضرب 3 2 في 5 10 2 3 6 والاحتفاظ 7 ورقم ورا الفاصلة إذا 7.0 هي 7. دونك هنايا بين قوسين هو الأول دونك 8 ناقص 7 هي 1 ناقص وزائد اللي جا الأول كيسبق دونك 74 ناقص 2 هي 72 بلس 1 هي 73 سي دونك غندير كروشي 4 fois 8 moins 15 moins 8 fois 3 plus crochet parenthèse 7 fois 2 plus 2 crochet moins 10 دونك هذه هي العملية. دونك هنا نقلب اونتر بارونتيز هو الأول دونك هادو غنخليهم كلشي غنخليه غنحسب 15 ناقص 8 7 ونخلي الكروشي فوا 3 بلس كروشي هذا اونتر بارونتيز تاني نحسبو دونك 14 بلس 2 كروشي موان 10. دابا ما بداخل المعقوفتين هو الأول دونك هنايا عندي الضرب وعندي الموان شكون اللي غيسبق؟ الضرب دونك 4 ضرب 8 32 ناقص 7 ونخلي الكروشي حيت باقي مكملتش العملية فوا 3 بلس هنا نحسب 14 زائد 2 هي 16 ناقص 10 هنا لاحظتو حيت الكروشي لأن صافي كملت العملية مبقاش. هنا نحسب عاوتاني 32 ناقص 7 هي 25 25 فوا 3 بلس 16 موان 10 هنا عندي ضرب بلس موان سبق الضرب دونك 3 في 5 15 3 في 2 6 والاحتفاظ 7 بلس 16 موان 10 عندي بلس الموان غيسبق اللي جا الأول اللي هو البلس دونك هنا 5 6 11 7 8 9 موان 10 وهنايا إلا درت العملية هي 81. ندوزو لإكزرسيس 6 دونك كالكولي نفس السؤال عاوتاني دائما يتكرر يعني إذا A est égal à crochet 1 moins 0,25 fois 4 parenthèse crochet fois 4 دونك هنا اونتر بارونتيز هو الأول دونك 1 موان هادو نخليهم نحسب هنا دونك 4 إلا ضربتها في 0.25 غتعطيني هي 1 فوا 4 هنا اونتر لي كروشي هو الأول 1 موان 1 هي 0 فوا
4 و 0 فوا 4 راه هي 0. غندوزو ل B. Donc 1 plus crochet 3 fois 6 plus 3 fois 8 parenthèse crochet هنا البارونتيز راه زيد. الوغ دونك هنايا غنحسب اونتر بارونتيز هو الاول. دونك هادشي غنخليه كما هو كنقول البارونتيز ماشي زايد راه ديال هذا دونك هنا 6 بلس ونحسب 3 ضرب 8 24 ونكونشي هنا 1 بلس غنحسب اونتر بارونتيز هو الاول دونك 3 فوا هنا نحسب 6 زائد 24 هي 30 هنا اونتر لي كروشي هو الاول 1 بلس دونك 3 في 30 هي 90 و1 زائد 90 هي 91 91 ندوزو ل سي. دونك سي هي هادي دونك عندي الكروشي هنا عندي parenthèse 1 plus 3 parenthèse fois 6 crochet دونك هنا البارونتيز مع البارونتيز هاد البارونتيز ها زايد هذا دونك غنحيدوه moins 3 entre parenthèse 3 fois 8 دونك هي هادي العملية دونك entre parenthèse هو الأول دونك 1 plus 3 هي 4 fois 6 moins 3 هنا عاوتاني هنايا مكاين حتى سين يعني الضرب ملي كيكون قوس الرياضيات راه هو الضرب دونك هذا هو الضرب ونحسب هذا هي 3 في 8 هي 24 اونتر لي كروشي هو الاول 4 6 24 موان 3 فوا 20 24 هنا عندي الموان عندي الفوا الملتيبليكاسيون نسبق الملتيبليكاسيون كتسبق دونك هذا غنخليه ونحسب هنايا 3 في 4 12 3 في 2 6 و 1 7 هنا 24 ناقص 72 بالنسبة لكم نتوما باقي ما قريتوهاش هي النتيجة غتعطينا هي موان وكنديرو 72 نقسم من 24 هي 48 ولكن نتوما باقي هنايا باقي ما قريتوش هاد الدرس هذا يعني كيديروا اخطاء في الكتاب نورمالمون مخصهمش يديروا هذا نديرو العملية الأخرى بي دونك عندي parenthèse 5 plus 3,2 moins 1 plus 6,3 دونك هنايا شكون اللي غيسبق اونتر parenthèse إذا نحسب 5 و 3 8,2 ونحسب هنا اونتر parenthèse هي 7,3 بقات عملية وحدة غادي نحسبها دونك 12 ناقص 3 9 و8 ناقص 8 صفر ندوزو l'exercice 7 donc mettre des parenthèses à l'endroit convenable pour que les égalités suivantes soient correctes غادي نديرو أقواس هنا باش تكون هاد العملية صحيحة دونك إلا لاحظتو هنايا عندي البلوس و عندي الفوا لاديسيون الملتيبليكاسيون نورمالمون شكون اللي غيسبق هنا غيسبق الملتيبليكاسيون يعني 4 ضرب 2 8 و 3 زائد 8 11 ولكن هما بغاو تعطينا 14 قالك زيد قوسين باش تعطينا الجواب 14 اذا اشنو غنديرو غادي نجربو الا كان مثلا قوسين نورمالمون هذه هي اللي غتسبق الملتيبليكاسيون ولكن تصوروا الا درت القوسين هنا لي بارونتيز هنا غتولي تحسب ما بداخل القوسين هو الاول دونك 3 زائد 4 7 7 الا ضربتها في 2 تعطينا 14 اذا القوسين غنديرهم هنا باش تكون العمليه صحيحه مزيان ندوزو ليكزرسيس او بيان التتمه ديال ليكزرسيس 7 عندي عمليه اخرى دونك 11 بلس 3 هادي فوا 7 هي نورمالمون الا حسبت الا جيت نحسب غنحسب الملتيبليكاسيون هو الاول 3 في 7 21 21 الا زدت على 11 تعطيني 32 دونك هادي صحيحه يعني البارونتيز نديرهم هنايا باش يتحسبوا هذوما الاولين 3 في 7 هي راه اصلا تحسب هي الاولى واخا ما ديرش لي بارونتيز
3 في 7 21، 21 زائد 11 هي 32. هذه أصلا صحيحة. ندوزو اللي موراها 2 فوا 7 موان 2 بلس 2 خاصها تعطيني 12. نحسبو حنايا بالطريقة ديال القاعدة. دونك نضربو لي غيسبق 2 في 7 14، 14 ناقص 2 تعطيني 12، 12 نزيدو عليها 2 تعطيني 14، يعني ماشي هي. إذا فين غندير القوسين؟ بطبيعة الحال هادي نورمالمون غتحسب هي الأولى، دونك غنفكر في هادي. إلا درت القوسين هنا غتصدق هاد القوسين هما اللي غيتحسبو الأولين. إذا 2 زائد 2 هي 4، ومن بعد هنا غيتبعو الضرب 14، 14 ناقص 4 غتعطيني 10. إذا لا، إلا درت القوسين هنا غيتحسب ما بداخل القوسين هو الأول، دونك 7 ناقص 2 5، وغيتبعو الضرب 5 في 2 10، و10 نزيد على 2 هي 12. إذا هذه هي الصحيحة. دابا غيتحسب ما بين القوسين هو الأول، 7 ناقص 2 5، وغيتبعو الضرب 2 في 5 10، و10 نزيدو على 2 هي 12. ندوزو للأخرى. دونك 1,2 غنقول العملية باش نطلع الورقة. دونك هاد العملية هادي هي هادي. دونك هنايا غيسبق الضرب هو الأول، دونك 5 في 2 10، 5 في 1 5 والاحتفاظ 6 والفاصلة يعني 6، 6 زائد 2 8. إذا صافي هنايا هذا الضرب هو الأول، خصني تحسب هو الأول. هادي غتعطيني 6 نزيد على 2 هي 8، وأصلا بلا ما ندير القوسين راه الضرب غيتحسب هو الأول، يعني غير زيدين هاد القوسين. مزيان ندوزو ليكزارسيس 8. دونك افيك ان بي دو 50 درهم عندي واحد 50 درهم. جي اشتي 3 ستيلو، شريت 3 ستيلو 3 ستيلوات كوطون شاكان 9 درهم فيغول 2، يعني كل ستيلو كيدير 9.2. ان كايي كوطون هاد الدفتر كيدير 13 درهم فيغول 8، يعني 13 درهم فاصلة 8. يعني شنو هو الحساب اللي غيدير البائع باش يحسب ليا شحال غادي يرجع ليا؟ دونك هنا لاحظوا الا بدينا ب 50 درهم اللي عطيناه غنقص منها 3. اذا لاحظوا هنا جمع ستيلو مع الدفتر عاش غيضرب في 3، لان بين قوسين كيتحسب الاول. اذا لا جمع ما بين الثمن ديال الستيلو والثمن ديال الدفتر عاد باش ضرب 3 غيولي بحال عطاك 3 ستيلوات 3 دفاتر. اذا هذه خاطئه. غنجيو لهنايا، هنا خلى 50 درهم هي الاخرى، اذا ما يمكنش، خاصنا داكشي اللي عطيناه ديال الفلوس خاص يبدا به هو اللي غيطرح منه. اذا انت هذه خطا. غنجيو لهنايا ها ال 50 درهم اللي عطيناه نقص منها اشنو؟ 3 ستيلوات، لان كل ستيلو كيدير 9.2، نقص منها 3 ستيلوات، ولكن ما نقصش منها ثمن دفتر زاد ثمن دفتر. اذا هذا حساب خاطئ. نجيو لهادي 50 درهم اللي عطيناه نقص منها اشنو؟ بين قوسين غيتحسب الاول 3 في 9.2، 3 ستيلوات في 9.2 مزيانه، وزاد عليهم ثمن دفتر، ولو تو الكل نقصوا من 50 درهم. اذا هذه صحيحه. اذا بالنسبه للويت، اذا بي صحيحه، يعني 50 50 moins donc 3 fois 9,2 plus 13,8. هذه صحيحة. بالنسبة لهذه لاحظوا جمع ستيلو واحد ودفتر واحد ونقسهم من 50 درهم، دونك خاطئة. بالنسبة لهذه 50 درهم نقص منها 3 في ثمن ستيلوات ونقص منها الدفتر، هذه صحيحة. يعني 50 moins 3 fois 9,2 moins 3,8، لأن إلا حسبنا هنا نحسبو الضرب الأول، 3 ستيلوات هو الأول، ومن بعد غيبقى الطرح والطرح 50 درهم نقصو منه ثمن 3 ستيلوات ونقصو منه ثمن الدفتر. مزيان غيبقى لينا داكشي اللي غادي يعطينا. calculer le périmètre de la figure suivante. دونك عندي هنايا واحد الفيغور غنحسب ليه البيريمتر ولير. لير هي المساحة. إذا نبداو بلير، هي المساحة. دونك المساحة إلا بغينا المساحة ديال هذا يمكننا نقسموه. كيفاش غادي نقسموه؟ دونك بالمسطرة غادي نضيفو هنايا واحد الصفر باش نقسمو. دونك هنايا شنو غيولي عندي؟ غيولي عندي مستطيل ومستطيل، غنحسب هذا بوحدو وهذا بوحدو ونجمع. اذا بالنسبه للمستطيل عندي في لا لونغور 10 وفي لا لارجور 6. كنعرف بان مساحه المستطيل هي الطول ضرب العرض، دونك 10 فوا 6. هذه هي الاولى. غنضيفو عليها المستطيل الصغير. المستطيل الصغير فيه في لا لونغور في الطول ديالو. اذا لاحظوا هنا هذه كامله 16، ها هي غنقصو منها هاد 10 غتبقى ليا هنا 6. دونك هنايا كاينه 6 باش تكون 6 بلس 10 هي كلها 16. دونك هادي 6 وهادي 4، دونك 6 فوا 4 طول في العرض. وهنايا بطبيعة الحال دونك هادي لير ندير الحسبة ديال الأولى 60 بلس 24 هي 84. بالنسبة للبيريمتر
بالنسبة للمحيط دونك كاينين بزاف طرق، هما راه قالك تخوفي بليزيور ميثود و calculer، يعني وجد عدة طرق. دونك هنايا بالنسبة لهادي مثلا نقدر نحسب كل وحدة بوحدها مثلا، كل ضلع بوحدو، أو نقدر نحسب البيريمتر ديال هاد المستطيل والبيريمتر ديال هاد المستطيل الصغير، ولكن غنقص منو هذا لأن هذا مداخلش في البيريمتر. البيريمتر هو المحيط، كيكون غير داكشي اللي تيحيط بالشكل، يعني على الأضلاع الخارجية فقط. إذا نديروها طريقة مثلا، إذا نحسبو ديال هاد المحيط ديال هاد المستطيل هو الطول زائد العرض ضرب اثنان، يعني دونك البيريمتر إذا هو الطول زائد العرض ضرب اثنان. إذا هذا المحيط الأول نديروه بين معقوفتين أونتخ لي كروشي. نزيدو الثاني بلوس الصغيور دابا قلنا هذا 6 وهذا 4، دونك 6 بلوس 4 فوا 2 طول زائد العرض ضرب اثنان. هذا المحيط الثاني، وغنقصو منه هذا جوج المرات لأن حسبنا هذا الضلع هذا حسبناه مع هذا المستطيل وحسبناه مع هذا المستطيل، حسبناه جوج المرات. دونك غنقصو منه 2 فوا، وهذا شحال؟ لاحظوا هذه كاملة 6، يعني هذه كاملة 6. أو ناخدو هذا مثلا، هذا راه هو هذا، يعني هذا هو هذا 4. دابا نحسبو دونك اونتر بارونتيز هو الأول، دونك 10 زائد 16 فوا 2 بلوس عاوتاني اونتر بارونتيز هو الأول 10 فوا 2 وهنا الضرب 8. هنا بين المعقوفتين هو الأول دونك 32 بلوس عاوتاني هنايا 20 موان 8. هنا البلوس هو الأول لأن جا بلوس والموان اللي كيجي الأول هو كيتحسب، دونك هنا غتعطيني 52 موان 8. وهادي إلا حسبتها غتعطيني شحال؟ 44. دونك هادي مثلا سيت اون ميثود. غندوزو ل 10. دونك écrire plus simplement، يعني هنايا التمرين هذا. دونك écrire plus simplement يعني بسيط، simplement يعني بكتابة بسيطة. إذا 4 فوا x موان 8. كما قلت لكم قبيله في أول الفيديو، ما بين عدد ولا رقم، ما بين عدد وما بين حرف يمكن ليا نحيد سين ماشي مشكل. دونك 4 فوا x هي 4 x موان 8، يعني بسطتها واحد شوية وصافي. هنا 5,4 فوا a نفس الشيء، يعني ما بين عدد وما بين حرف يمكن لي نحيد السين، غير باش نبسط وصافي. هنا 4 موان x فوا 3 بلس y حتى هي نفس الشيء، ما بين اونسومبل دي نومبر مجموعة أعداد ومجموعة أعداد يمكن لي نحيد السين، لأن القوس في الرياضيات راه هو الضرب. دونك نقدر نكتبها هكا بلا ضرب، راه هاد الكتابة هي هاد الكتابة. غندوزو لهنايا a فوا، إذا هادي نفس الشيء عاوتاني ما بين حرف وما بين مجموعة أعداد يمكن ليا نحيد السين ماشي مشكل. هنا a فوا 3 نفس الشيء، نقدر نكتبها هي a3 ولا 3a بحال بحال، ما بين حرف وعدد واخا نحيد الضرب، راه إلا ما كان والو ما بيناتهم راه يعني الضرب، ماشي ناقص وماشي زائد. هنا 2 فوا بي فوا ار، هاد العملية هادي نفس الشيء، ما بين عدد وحروف يمكن ليا نحيد السين، راه نفس هاد الكتابة هي نفس هاد الكتابة هادي. هنا pourquoi dans l'écriture 2,57 fois 4 ne peut-on pas supprimer le signe fois؟ علاش في هاد الكتابة هادي ما نقدروش نسيبريميو ونمسحو هاد الفوا، ما نقدروش نحيدو هاد الفوا؟ علاش؟ لحقاش هنا إلا حيدنا الفوا غتولي 2,574. إلا حيدنا هاد السين هادي 4 غتولي حدا 7، يعني غيولي عدد آخر، ماشي بحال هنايا مثلا إلا حيدنا هادي a فوا 3 هي a3 هي 3a بحال بحال. أما ما بين عدد وعدد ميمكنش ليا نحيد السين لأن غيتقرا لو نومبر. دونك اش غنقولو؟ باسكو نقولو مثلا هنا دوزيامون باسكو le nombre se change سوف يتغير. بالنسبة لثلاثة 2
des écritures suivantes sont des écritures simplifiées de 6 fois A fois 3 lesquelles donc هاد 6 fois A fois 3 شكون هي فيهم هذه اللي بحالها وغير مسامبليفيه غير مبسطه فقط. اذا نلاحظوا هنا 63 ولا 63 وهنا عندها 6 في 3 اذا هذه خطا. هنا 9 6 في 3 هي 18 ماشي هي 9. هنا 6 في 3 هي 18 6 في 3 هي 18 لان الضرب تبادلي. واخا نبدل واخا نجيب 6 هنا ونجيب 3 هنا ماشي مشكل. دونك 6 في 3 هي هذه. دونك هذه صحيحه. دونك بالنسبه ل 3 كاينه هذه. هنا 6 أ 3 6 أ 3 إذا واش صحيحة هذه؟ نديرو الضرب غير هو ما بين عدد وعدد ما كنحيدوش الفوا. هي هذه راه صحيحة ولكن غير الكتابة اللي شوية. 6 في 3 18 أ دونك هذه صحيحة 18 أ. حتى هذه راه غير هو ما بين عدد وعدد يستحسن ما نحيدوش السين. إذا إلى هنا أنهينا الصفحة 16. نتمنى تكونوا فهمتوا شوية وإلى الصفحة الموالية إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.